Okay، انا وصلت على البيت. اكيد ننوش هي يا حياتي، يا عمري، يا عمري انتي، يا حياتي، يا حبيبتي انتي. يسلم لي يسعد لي هالمثل اللي ما بينتسى، اللي ما بنسى. ايه يا عمري، ايه. والله توقعتك يعني تنامين، يعني تنامي. توقعت الساعة 3 الا ربع الا ثلث. لا ما نمت يا حياتي. ماما كنا عم نحضر مسلسل تركي. ايوه ما هو انا لانه ماما عنا، فانا شو بيصير هون خلص انه بعرف خلص ننوش مثلا ما لها لحالها، عرفت شو بتشغلني لما بس اطلع انا بدي ارجع لقعدة لحالها، باكل همها كثير، فانه صار فيني اشتغل اكثر يا عمري. انا يعني بدل يعني ما في شيء يعني. سلامتك حبيبتي. إيه يلا يلا. شفت لقطات شيء؟ لا والله ما شفت لقطات. حطيتيهم بالكرتون؟ لا حطيت لهم لبن، كانوا جوعانين. اي ايوه تركتهم قاعدين جنب الخيمة. ايوه وين نطلع نشوفهم؟ انا حبيبتي جاي اشوفك، انا شو بدي بالقطط؟ انا علي ما بطلع باكلهم. فكرتيني عم باكل القطط انا. ديري بالك. ها؟ انتبهوا، لا ما بيجوز اكلهم الا في حال الضرورة، لانه هدول ما لهم لا لا المشكلة في اولاد يفكروا اكل القطط حلال. لا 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 ما هو حلال، لا لا ما هو مزبوط اكل القطط الا في حالات يعني. هلا بالحرب وهيك والحصار والهاي، فانه بيصير هذا الشيء يعني بالحصار، اذا ما بقى في عندك غير ورق الشجر، عرفتوا شو تاكلوا يا حبيبي؟ عم بتخيلوا عم يقتي شو هالحديث المقرف. قطة يا الله.